السلام عليكم، كيف حالكم؟ شو الأخبار؟ كتير عم تسألوني عن كيكة البرتقال اللي بعملها، فاليوم كان عندي order فقلت أصور من مرة وأورجيكم طريقة العمل. هيا بنا. عشان تطلع معك كيكة البرتقال روعة، افركي برش البرتقال مع السكر كتير منيح. هاي أول خطوة بدك تعمليها. حطيت عليهم 4 بيضات، رح أخفق كتير كويس لأنه السكر عندي شوي خشن، وبعدين أكمل الباقي. هلأ بعد ما خفقنا البيض مع السكر والبرش البرتقال، رح أحط عليهم 3/4 الكاسة من الزيت وأرجع أخفقهم كمان مرة. هلأ رح أحط كاسة كاملة من عصير البرتقال. بعد ما انخفقوا كتير منيح العصير والزيت والسكر والبيض، رح أحط 2.25 طحين، ورح أحط عليهم مغلف من ال baking powder، ورح أحط دهنت القالب بطحينية وراح أدخلها الفرن. هلأ بعد ما حميته على درجة حرارة 180، بدها تقريبا 40 دقيقة.